واحد الحاجة اللي كنساوها بزاف هي أننا ماشي آلات، حنا بشر كنعيشو الضغط، كنحسو بالتعب وكنبغيو نهربو من كل شيء. لكن واش جربتي توقف دقيقة، تسكت وتسمع غير لأنفاسك، تشوف السماء أو البحر وحتى وجهك في المراية؟ تعلم ترتاح، ماشي ضعف، بالعكس قوة. القوة أنك تعرف وقتك وتعرف راسك وتقول أنا محتاج نرتاح باش نكمل. الراحة ماشي تضييع الوقت، الراحة هي اللي كتعطيك طاقة باش ترجع أقوى. فكر في كل لحظة ديال الهدوء هي استثمار في حياتك. شحال من مرة حسيتي راسك غارق في الأفكار؟ غير دقيقة ديال الصمت كتبدل كل شيء، كتخلي الدماغ يرتاح والقلب يهدى والنفسية ترجع متوازنة. الحياة كتجري والناس كيجريو معاها، لكن اللي عاقل هو اللي يعرف يوقف ويقول أنا غادي نرتاح دابا باش نكمل غدا. الراحة بحال الشمعة وسط الظلام، تعلم ترتاح، تعلم توقف، تنفس وتخلي قلبك يصفى. راه الراحة ماشي رفاهية، الراحة ضرورة بحال الأكل والماء والنعاس. فكر كل لحظة ديال الهدوء هي استثمار في حياتك. تعلم ترتاح وغادي تتعلم تعيش. كتعطيك نور حتى لو كان صغير، وهذا النور هو اللي كيخليك تشوف الطريق من جديد. كان معاكم أوفغان، ما تنساش دير partage واشتراك، j'aime الفيديو، نتلاقاو في الفيديو الجاي.